السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم. إذا غنكملوا مع la question الثالثة. Question الثالثة من الكونكور ديال l'INSEAD 2018. On considère la fonction g définie par donc هاد نكتبها مزيان هنايا باش تبان لكم g de x. donc لا غادي نديرها بلون المغاير باش تبان أحسن. donc g de x كتساوي ln ديال جوج جذر جوج x على واحد زائد x au carré. Alors هنا كما كتلاحظوا باش يكون هاد لو تيرم ستريكتومون بوزيتيف يسوفي باش يكون x ستريكتومون بوزيتيف. دونك مجموع التعريف هي الصفر مفتوح زائد ما لا نهاية. فوالا المطلوب هو قالك هذه المنحنى يقبل نقطة انعطاف. إذا كان الجواب نعم يجب تحديد أصولها. داكور. دونك هنا شنو غادي نديرو حنايا؟ اون فا كالكولي لا ديريفي. دونك هنا غادي نسوبوزي بأن لا فونكسيون ديريفابل بيان سور هي راه الكومبوزي ديال اللوغاريتم مع فونكسيون راسيونيل مع دالة جذرية، هي مركب ديال دالة لوغاريتمية جذرية إذا قابل للاشتقاق. إذا ما يكون x 0 بلس لانفيني مفتوح. on va calculer g prime. alors g prime de x اش كتساوي دونك هي جوج جذر جوج x على واحد زائد x au carré le tout prime على جوج جذر جوج x sur 1 plus x carré. je rappelle بأن ln ديال واحد لا فونكسيون يعني valeur absolue هذا strictement positif هي u prime de x sur u de x bien sûr. d'accord. donc on va u prime. شنو غادي ندير انا؟ غادي نشد هاد لو تيرم اللي الفوق ونكالكولي بوحدو. دونك جوج جذر جوج اكس على واحد زائد اكس اس اثنان الكل بريم. دونك هي الصيغة ديال او سور في اللي كتعرفوها جميعا، واحد زائد اكس او كاري او كاري. وهنايا جوج جذر جوج فوا اكس بريم هي واحد فوا ان بلس اكس كاري موان جوج جذر جوج اكس فوا دو اكس. فوالا الاشتقاق ديال واحد زائد اكس اس اثنان. إذا غادي نعمل بجوج جذر جوج شنو يبقى ليا؟ واحد زائد إكس أس اثنان ناقص جوج إكس أس اثنان. شنو هي إكس أس اثنان ناقص جوج إكس أس اثنان؟ هي ناقص إكس أس اثنان على دونك واحد زائد إكس أو كاري لو تو أو كاري. دونك جي بريم دو إكس إت إيكال كومبيان؟ إت إيكال هاد لو نومبر هذا جوج جذر جوج أن موان إكس كاري على أن بلس x carré le tout carré ونضرب في المقلوب ديال هذا اللي هو جوج جذر جوج عفوا اللي هو واحد زائد x كاري على جوج جذر جوج x. نختزلو بجوج جذر جوج ونختزل أيضا بواحد زائد x كاري. دونك كتبقى لي الفوق ان موان x كاري على x عامل ان بلس x كاري. هادي جي بريم. دونك نشوفو هنا كاينه واحد الطريقه هي ان جي بريم مثلا الا كانت كتنعدم وما كتغيرش اشارتها فان هذيك نقطه انعطاف، ولكن كنلاحظوا هنايا دونك الاشاره ديال جي بريم دو اكس متعلقه بواحد ناقص اكس كاري، واحد ناقص اكس كاري كتنعدم ولكن كتبدل اشارتها. اذا عندنا مشكل، اذا حنا مضطرين اننا ندوزو لاش المشتقه الثانيه هي اللي غتعطينا كلشي. داكوغ. دونك المشتقه الثانيه الوغ بيان سور هذا راه دالة جذرية ايغاسيونيل ومجموع التعريف ديالها هي ار لأن هذا بوزيتيف ستريكتومون وهذا ستريكتومون بوزيتيف. داكوغ. ولكن حنايا أيضا دونك بالنسبة للجي دونك غادي نخدمو على زيرو مفتوح بلس لانفيني توجور. دونك جي سكوند دو اكس هي ماذا؟ هي غادي نديرو هنا هي إكس كاري لتحت واحد زائد إكس كاري لو تو أو كاري. فوالا واحد. وهنايا غادي نديرو المشتقة ديال هذا هي ناقص اثنان إكس فوا هادشي لي لتحت فوا دونك فوا إكس هي إكس أو كاري بوان إكس واحد زائد إكس أو كاري. مزيان. ناقص واحد ناقص إكس أو كاري في المشتقة ديال لي لتحت. الوغ إلا حسبنا هادشي لي لتحت بيكون عندنا إكس زائد إكس أس تلاتة. داكوغ.
هاد المقام هذا إلا نشرناه. دونك المشتقة ديالتو هي واحد بلوس دو تخوا عفوا تخوا زيكس أو كاري. دونك هادي هي لا ديريفي ديال المقام لتحت. دونك تساوي هي موان دو زيكس كاري موان دو زيكس أس تلاتة موان فاكتور دونك هنا ان موان إكس كاري بلوس تروا زيكس كاري عفوا هنايا دونك moins 2x au carré moins 2x 4 là. D'accord. Ou finalement donc moins 3x4. Il a دخلنا الإشارة moins donc moins plus بالتقريب الإشارة كلشي. هنايا x carré 1 plus x carré le tout au carré. Voilà غادي نبسط donc 3x أس 4 ناقص 2x أس 4 هي x أس 4. عفوا هنايا كاين شي erreur في لي كالكول. alors بالنسبة لنا moins 3 x au carré. oui c'est plus هنايا c'est plus. علاش؟ لأن 3x carré لا عفوا خليها هكا. Donc x carré, oui, x carré moins 3x carré, il y a moins 2x carré, moins 2x carré, mais moins 2, il y a moins 4. X carré, moins 1, voilà. Là, x carré, واحد زائد x carré, le tout carré. لاحظوا معايا شتي إذا هاد السؤال هذا هما كيفيزيو منك أنك تكون ضابط قواعد الاشتقاق. تكون ضابط مزيان قواعد الاشتقاق وتكون سريع في الخدمه ديالك لان مكاينش عندك شي طريقه اخرى. هنا غادي ناخذ لاحظوا معايا غادي ناخذ هذا التعبير هذا لان لتحت ستريكتومون بوزيتيف دونك الاشاره ديال جي سكوند متعلقه باشاره ديال هذا. لاحظوا معايا لو وضعنا غونت اكس هي بتيت اكس كاري دونك غتولي عندنا اكس كاري موان 4 غونت اكس موان هي حدوديا الدرجه جوج. دونك الا درنا لها دلتا هي 16 زائد 4 اللي هي 20 ستريكتومون بوزيتيف. دونك غادي يكون عندنا جوج الحلول اللي هما x1 كتساوي 4 زائد جذر 20 وجذر 20 vous pouvez le vérifier هي جوج جذر 5 على جوج. غادي نختزل بجوج وتعطيني دونك غادي ناخد هنايا لو سين موان دونك هي جوج موان جذر 5 و x2 يكون هو جوج زائد جوج جذر 5 عفوا هنايا 4 على جوج اللي هي جوج زائد جذر 5. إذا كنستنتجو واحد التعميل دونك جي سكوند إذا جي سكوند دو إكس مهما يكون إكس ينتمي للمجال زيرو بلس لانفيني. اش كنستنتجو أن هادي دونك ممكن نعملها دونك هي إكس كاري موان 2 بلس راسين دو 5 وهنا إكس كاري موان 2 موان راسين دو 5. داكوغ. هاد لو سين ديال اكس ا هي نيجاتيف و لو سين ديال هذا الي بوزيتيف. دونك هنا ممكن نقولوا بان اكس كاري موان اكس ا سور اكس كاري 1 بلس اكس كاري لو تو او كاري. اذا شنو كنستنتجو بان الاشاره ديال جي سكوند هي اشاره هذا التعبير. نعم لأن علاش؟ لأن هذا موجب قطعا. علاش؟ لأن هذا موجب وناقص إكس واحد راه موجب يعطي إكس واحد سالب. اتفقنا؟ هنا جذر 5 هي جوج فاصلة شي حاجة دونك راه فايتة جوج. وممكن نقول بأن 5 أكبر من 4 دونك راسين دو 5 إي سوبيريور راسين دو 4 اللي هي 2. فوالا دونك غادي نديرو واحد بتي طابلو أولا نزيدو نعملو هادشي إلا بغيتو ما كاين حتى مشكل. دونك ولا نديرو الطابلو ديال لو سين مع ديال الطابلو دو كونكافيتي. دونك اكس دونك هنا غيكون من 0 حتى بلس لانفيني. دونك هنا غيكون ما يكونش ديفيني جي سكوند ما غاديش تكون ديفيني فيه. وهنا هنا غنديرو سي دو جي. لاحظوا معايا 0 دونك هذا فين غادي تانولا بجوج عند جوج الحلول. إذا غيتانولا في إكس كيساوي راسين ديال 2 بلس راسين دو 5 و بيان غيتانولا في المقابل ديالو ولكن هذا نيجاتيف ستريكت
Donc هنا غادي يكون racine ديال 2 plus racine de 5 لداخل. غادي انيلا فيه لو سين هنا كنعرفوا بان هذه حدوديه دونك à l'intérieur le signe contraire donc هو moins وهنا غادي يكون plus. d'accord donc هنا غادي تكون concave وهنايا convexe وهنايا غادي يكون point d'inflexion ولا نقطة انعطاف. d'accord donc الجواب ديالنا غادي نقولوا في الجواب la réponse ديالتنا بالنسبة le Q3 la réponse est oui. Oui. Et le point c'est le point I d'abscisse. D'abscisse x 0 est égal à racine d'IL 2 plus racine de 5. Voilà. وهذه هي la réponse. Donc ديالتنا وندوزو السؤال الموالي. إذا نكملو مع la question 4. Alors que dit la question 4? La question 4 dit que donc on a une fonction, les f de x est égale ln, l'expression dit là, exponentielle x moins 3, elle a exponentielle 2x plus 7. D'accord? CF là, déterminer la branche parabolique, la nature de la branche parabolique de CF au voisinage de plus l'infini. أنا كنترجم بالفرنسية الناس اللي ما كيفهموش يعني اللي ما قراوش باللغة العربية. بالنسبة للناس اللي قراو باللغة العربية راه باين أمور. داكور. إذا واحد المسألة اللي هي خصنا نحددوها اللي هي مجموعة التعريف ديال هاد لا فونكسيون. دونك باش يكون هاد اف دو اكس معرف خص يكون داخل ستريكتومون بوزيتيف. هذا بوزيتيف ستريكت بقات لينا الفوق. دونك لو دومين دو ديفينيسيون بيتا اللي خدامين فيه هو ln de 3 plus l'infini. D'accord. Voilà. Alors, on va commencer par calculer la limite quand x tend vers plus l'infini. Alors, limite quand x tend vers plus l'infini de f de x, et limite quand x tend vers plus l'infini, on va dire ln exponentielle x moins 3, elle est exponentielle 2x plus 7. Alors, غادي ندير واحد المسألة في الوساخ ديالي ولا غادي نحاول نعوض لداخل ونشوف شنو بتعطيني. Donc exponentielle x الفوق plus l'infini وتحت plus l'infini. Donc غادي تكون عندي واحد لا فورم انديتيرميني اللي هي شكل غير محدد اللي هو لانفيني على لانفيني plus l'infini على plus l'infini. إذا هاد الشكل هذا خصني نحاول نخففو لأن عندي لانفيني على لانفيني. ألوغ كومون بالتعميل بإكسبون الفوق غادي نعمل بلو تيرم اللي ثقيل الفوق اللي هو الاكسبونونسيال اكس. داكور. دونك إلا عملنا الفوق غتبقى لينا 1 موان 3 اكسبونونسيال موان اكس. فوالا. ولتحت إلا غادي نعمل باكسبونونسيال 2 اكس غتبقى ليا 1 بلس 7 اكسبونونسيال موان 2 اكس. فوالا. مزيان. غادي نختزل هذا مع هذا هاد لي دو اكسبونونسيال غتبقى ليا ليميت كون اكس تون بلس لانفيني ديال الان ديال اش الفوق ديال اكسبونونسيال موان اكس عامل فوا donc fois 1 moins 3 exponentielle moins x sur 1 plus 7 exponentielle moins 2x. Très bien. D'abord غادي ندير limite عندما x يؤول إلى plus l'infini. إذا هذا العدد كيؤول لواحد. داكور. باينة علاش كامل. علاش لأن اكسبونونسيال موان x غادي تمشي لزيرو. داكوغ. لأن هنا غادي يكون عندي ليكسبونسيال ديال موان انفيني دونك سي زيرو. ولا ميم شوز بوغ لتحت. دونك هذا وهذا غادي يمشيو لزيرو وهذا غادي يمشي لزيرو. دونك غتبقى ليا واحد على واحد اللي هي واحد. دونك هاد لو تيرم غيمشي لواحد. ليميت ديالو هي واحد. وهذا ليميت ديالو كيما قلت دابا اللي هي زيرو. وزيرو بالضبط زيرو بلس. حيت الاكسبونونسيال موجب. إذا زيرو بلس في واحد هي زيرو بلس. دونك الداخل ديال الان غيمشي لزيرو بلس. دونك هادي هي ليميت كون اكس غرانت اكس طون فيغ زيرو بلس ديال الان غرانت اكس. افيك شكون هو غرانت اكس هو هادشي كامل. جو بو لو بوزي غرانت اكس اللي هي موان لانفيني. فوالا. إذا للأسف ميمكنش نحدد حتى شي حاجة لأن عندي هنايا دونك لانفيني وعندي لانفيني. إذا ماشي ما كاين حتى مقارب لا مقارب عمودي إلى آخره.
المقارب أفقي عفوا. لأن normalement je cherche une asymptote اللي هي horizontale, d'accord, اللي هي y كتساوي. Malheureusement ما كاينش. Alors qu'est-ce qu'il reste؟ عندي جوج دابا، عندي جوج احتمالات اللي غيكونوا، يا إما غادي يكون هاد لا فونكسيون عندها برونش بارابوليك، d'accord، برونش بارابوليك يعني فرش الجميع، يا إما عندها مقارب آمل مقارب مائل عفوا، مقارب مائل، asymptote oblique، d'accord. Alors شنو هي لا ميثود؟ لا ميثود هي لا سويفونت. هاد لو تيب دو فونكسيون دائما كيتحط الاغلب فيه الا تحط في الوطني، دونك كيتحط في الوطني، راه فايت لينا اشتغلنا عليه في القسم بطبيعه الحال، تيكون الين داخلو ليكسبونونسيال. اش كنحاول ندير؟ كنحاول نخرج داك يعني داك لو تيرم ديال، يعني انت نحاول نقدد لا فونكسيون هادي نبسطها، هاد لا فونكسيون هادي اللي لداخل. انا ديجا لاحظوا معايا راه ديجا غادي نستعمل هاد غادي نونكادري هاد التعبير هذا الانفير، داكور. دونك غادي نجي لهنايا وكنعرفوا بان كيف ما كان اكس في ال 3 بلس لانفيني، داكور. دونك شنو عندنا؟ on a donc f de x كتساوي donc ln ديال exponentielle moins x facteur ديال 1 moins 3 exponentielle moins x sur 1 plus 7 exponentielle moins 2x. غادي نستعمل العلاقات ديال هاد العدد، هاد لو تيرم راه بوزيتيف، جو بو لو مونطري، راه 100% يكون بوزيتيف. علاش؟ لأن مضروب بوزيتيف، هذا الداخل كله راه هو هذا، دونك راه كامل بوزيتيف، دونك يمكن ليا نقسم الالين هنا، دونك هي الين ديال اكسبونونسيال موان اكس، داكور، بلس الين ديال 1 موان 3 اكسبونونسيال موان اكس sur 1 plus 7 exponentielle moins 2x. Voilà. نرجع لا كولور ديالي، دونك هنايا اللي موضحه ليه باش نوضح ليه مزيان، عفوا بدي نوضح اكثر. فوالا سي بون، بدي نوضح علاش لا فونكسيون. دونك هنايا اون نوار، فوالا. إذا donc اش كنستنتجو ان دونك سوسي ايكيفالون دير كو اف دو اكس اش كتساوي هي موان اكس، لان الين اكسبونسيال موان اكس هي موان اكس بلس الين ديال هاد لو نومبر 1 موان 3 اكسبونسيال موان اكس سور 1 بلس 7 اكسبونسيال موان 2 اكس، وهذا باستخدام العلاقات ديال الين بطبيعة الحال، داكور. الوغ كنلاحظوا بان لا فورم ديال هاد لو نومبر هذا اللي لداخل فين كيمشي؟ راه كيمشي لواحد. علاش؟ لان هاد ليكسبونونسيالات غيمشيو لزيرو، لان في الاس ديالهم غيمشي لموال انفيني، دونك هادو بجوجهم غيمشيو لزيرو، بتبقى ليا واحد على واحد، دونك هادشي اللي داخل بيمشي لواحد. دونك هاد الالين كلها هادي كلها بتمشي لاش؟ بتمشي لزيرو كلها، داكور. وحنا عندنا واحد لا غير كتقول لينا الا كان عندنا كلكو سوا اكس ابارتونون au domaine de définition ديال واحد لا فونكسيون، الا كان عندنا f de x كتساوي ax plus b plus g de x avec limite quand x tend vers مثلا l'infini plus l'infini في هاد الحالة ديال g de x est égal à 0، alors المستقيم alors d ولا نسميو دلتا مثلا d d'équation دلتا، l'équation ديالو هي y كتساوي ax plus b est une asymptote oblique، est une asymptote هو مقارب مائل، داكور. دونك مقارب مائل ل CF بجوار بلس لانفيني، فوالا. دونك إلا درنا طبقنا هاد الخاصية هادي، هادي راه سيت اون بروبريتي غادي نونكادريها، هادي راه درتوها في بروميير اني باك، داكور، وعاودتوها هاد السنة هادي. اش غادي نستنتج بأن فريمون لا فونكسيون دونك لا كيستيون لا ريبونس Q4، دونك Q4 لا فونكسيون دونك ولا لا كورف باش نجاوب مباشرة حدد طبيعة الفرع اللانهائي للسي اف.
Voilà, donc CF admet une asymptote oblique d'équation المعادلة ديالته d'équation اللي هي شنو هي y est égal moins x y est égal moins x au voisinage de plus l'infini. D'accord. واش كيتسمى هذا كيتسمى la deuxième bisectrice المنصف الثاني هذا la deuxième bisectrice. فوالا إذا ولا بالعربية مقارب مائل السقف يقبل مقاربا مائل معادلته y تساوي ناقص x بجوار بلس لانفيني. إذا نتمنى تكونوا استفدتوا من هاد السؤالين ونتلاقاو في فيديو قادم إن شاء الله. والسلام عليكم. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.